السلام عليكم، كيف عاملين؟ لاباس؟ بخير؟ كنتمنى الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتبعوا معايا هذا الفيديو، فيديو جديد وفيديو متشوق شوية هذا الفيديو هذا. كنتمنى انكم تفرجوا كامل وما تنساوش like واشتراك في القناة وتابوناو باش دائما انا نعطيكم الجديد في القناة ديالي. هنايا غادي نعدلوا معكم المخنفر واللي كيجي ساهل. اللي غادي نضيفو هنايا بيضة واحدة، معلقه ديال الخميره ديال الخبز ومعلقة ديال السكر، وغادي نضيفو زلافه ديال السميده رقيقه، وتقريبا نص كاس الطحين العادي. هنايا حتى خلطتهم مزيان، عاد ضفت هنايا شوية ديال الملحة وضفت شوية ديال خميره الحلويات. صافي كنخلطو بالخلاط الكهربائي مزيان بهذه الطريقة هذه، ونغطيوهم نخليهم يخمروا لمدة 11 دقيقة اولا تقريبا 6 دقائق. هنايا من بعد ما خليتهم يخمروا هنايا كنت باقي وعدلت. المهم هنايا مع ضيافي معايا ضروري انني كل نهار خصني نوض نعمل لهم شي شهيوه. هنايا رشيت المقله بالزيت، وضروري ما رشوا البنات المقله بالزيت باش كيجيو الطيبة ديالهم فيها ديك المنظر اللي كتعطي ذهبي، وكيجيو عرفتوا يا البنات واعرين واعرين واعرين. هنايا بعض دهنتو بالعسل، كاين اللي ما كيعجبوش بالعسل. وهنايا عندي تخفيضات في الحوايج. هذا شفتوا هانتوما كتشوفوا ماك هادوما. المهم بعدا جينا المطار، هانتوما دخلت المطار. الدخلة هي هادي واقيلا، لا هاي صباح الخير، السلام عليكم، كيف عاملين؟ لاباس؟ بخير؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ودابا لقيت منها نمشيو للمطار باش نوصلوا الضيوف ديالنا. المهم واخا ما استقبلت نمشي، قلت غادي نمشي نوصلوهم. الصراحة اش غادي نقول لكم، خلاو واحد الفراغ. المهم الصراحة ملي بنادم اللي كيولف عائلته ويولف اللي قريب ليلو يجي لعندو، يعني الصراحة كتبقى واحد الاخر في شكال، كتحس بها واحد، كتحس بواحد الفراغ في شكال. ماشي حامي كانوا ماجيين، كنكون فرحانة، كنت فرحانة، ودابا ماشيين. المهم كنقول الله يوصلهم على خير، وان شاء الله باقي غادي يرجعوا عندي، حيت هاد المرة ما هزوش بزاف. و الغربة صعيبة، الغربة ما كيحس بها غير اللي هو فيها. والله العظيم. mais كنقولوا الحمد لله، mais كنقولوا الحمد لله يا ربي، وكنقولوا ما يوصلهم على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. و صراحة كنتاثر انا بزاف، عرفتوا شوفوا كتشوفوني هذوك. ان شاء الله نتلاقى بالاسرة، ان شاء الله نتلاقى بالاسرة ديالي اخرى اللي باقي ما تلاقيت بيهم، ان شاء الله غادي يجيو لعندي. وهنايا بقاو معايا، غادي نشوفوا غنمشي ولا غنمشي للدار. يلا بقاو معايا، غادي نشوفوا غنمشي، غادي نمشي للدار. وصلناهم. عليكم، كيف عاملين؟ لاباس؟ بخير؟ كنتمنى الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. البنات طولت عليكم الغيبة، ياك خصكم تقولوا لي في كنت. اش غادي نقول لكم، كنت مريضه، دوزت واحد المرضى. ما كنتش كنوض مره، ولكن الحمد لله. اللي كيسقسي عليا كيصيفطوا لي ميساجات في انستغرام: سميه، عندك وقيتي شي كتبان، اش عندك، اش عندنا؟ ها انا بنت، ها انا ظهرت عندكم. كنت مريضه مروحه، عرفتي هاد الترويحه هادي وقيله دازت عليا اصعب ترويحه في الحقيقه، وقيله ما عمري دوزتها من ايامات كورونا. انتم كتعرفوا كيفاش كتكون. اليوم المهم دابا حنا دخلنا في شهر مارس. اش غادي نقول لكم البنات، مارس اللي سماوه الناس هو مارس الاحمر او الاسود، انا كنسميه اسود. قال لك كلشي غادي يتزاد في الاثمنه. والصراحة دابا ليدل ما بقيتش كنمشي له. ليدل عرفتوا مطيشه كتعمل 5 6 الاورو، ما تقدرش تقيس فيها يدك. حتى الدي كلشي غالي. جيت انا دابا Super U، غادي ندخل ونشوفوا الاثمنه، حيتاش بان لي عندهم promotion بعض الخضار. المهم بزاف ديال الحاجات، غادي ندخلوا ونشوفوا شنو كاين. شفتوا البنات، هنايا عاملين الجهة ديال التخفيضات، هي الجهة Super U، جهة التخفيضات. شوفوا الروز، المهم عاملين هنايا ال solde. هذا اورو 39. اذا مشيتي لوكلير ولا كتلقاهم غاليين زايدين تماما. شوفوا هذا عاود الكسكسي هذا، شوفوا اذا ديتي الثاني كتديه 48. حقيقة عاملين les soldes مزيانه. شوفوا هذا اورو 77، الثاني كدير 70 سنت. والله الا مزيانه. المهم مع هذا الغلاء هذا اللي كاين دابا يشري. الصوت شفتوا هنا في المواد ديال التنظيف. شوفوا هذا كتدي 7 الاورو الثاني، ولا deuxième كتدي 2 اورو 24. مزيانه في الحقيقة ملي كيعملوا هذا ال solde هذا. شوفوا اخر كتدي 9 اورو. شوفوا هذا، المهم مزيانه على لوكلير. شوفوا هاد الماكلة هنايا، شفتوا عاملين ال prix. شوفوا هادي فيها 2 اورو 43، وهادي كتعمل شوفوا اورو 23. ها هي شفتوا هذا ديال الخوخ كتعمل اورو 62. الزيت ها هي الكولزا 2 الاورو و3، يعني ارخصهم ناقص 20%. حتى هي نقصوا فيها البنات، نقصوا فيها ونقصوا في الحقيقة بزاف الحاجات ناقصين هنايا. شوفوا هذا في ليدل عمل الودنين هنايا كيعمل اورو 35. هذا الزيت ها هي ناقصه، مايونيزا حتى هي ناقصه، ها هي ناقصه اورو 13. غالية في الدي وغاليه في ليدل. المهم كلشي. والزيت ها هي حتى هي 2 الاورو 3 ناقصه ثمن حتى هي. المهم بزاف الحاجات. ها هي الشعرية، شوفوا الشعرية ديال حريره اللي بغات تعمل حريره اورو 33. التون هذا ما عرفتش شحال الثمن ديالو. زيت الزيتون حتى هو ناقص ثمن، وشي ناقص. كما كتشوفوا هنايا هاد الجهة ديال المونادا وهذاك حتى هنايا ها هي سنت. المهم عاملين هاد العصائر هادو حتى هما رخاصين رخاصين. عندهم الحوت طري هنايا، هي الحقيقة ال produit ديالهم غالي غالي، ولكن عاملين هاد les soldes مزيونين. هذا ديال merlan، crevettes، gamba. المهم ليسا هادي شتي شحال الثمن ديالها؟ اورو 59. صراحة مزيونة. sauce بطاطا ها هي 2 الاورو 35. شحال فيها من كيلو؟ المهم 78 سنت الكيلو. فيها 3 كيلو، 3 كيلو 2 الاورو و35. ها هي البطاطا رخيصة عندنا شوية، ولكن اللي غالي اللي عندنا هو الفلفل. كتشوفوا الأثمنة شحال كتعمل، شوفوا 5 الاورو، 5 3 الاورو. ها هي مطيشه نقصت، ها هي 2 الاورو و19. البنات مطيشه ها هي ناقصه 2 الاورو و19. نجيب بلاستيك. ها هي البنات، مطيشه Super U كتعمل 2.19 الاورو، عاملين برومو. المهم حسن من Lidl. Lidl مشيت له لقيتها كتعمل 4 الاورو. صافي، Lidl دابا رجعت ديليكس، Lidl رجعت من الماركات العالميه. المهم دابا جينا باش نديو مطيشه ونديو شوية الخضره. هنايا شوية رخيصة على Lidl، و Super U هو اللي معروف بان فيه الغلا، الساعة كاينه فيها الرخاء. شتو البنات، ها هو حتى الخس كيعمل هنايا اورو، من ناقص على Lidl كيعمل اورو. خس، كاين بزاف د الحاجات اللي ناقصين هنايا على Lidl. البروكولي ها هو، والله العظيم ديك النهار مشيت Lidl، فوقاش عاد مشيت Lidl لقيتو كيعمل 2 الاورو. ها هو غير اورو هنايا موجود. هي tomate cerise حتى هي اورو ديال المغرب. ها البنات، ها هي tomate cerise ديال المغرب، ها هي. المهم اخرى عاود ديال المغرب. شحال فيها هذه؟ 250 غرام، وهذه فيها 250 غرام. ها هي ديال المغرب من الاورو. خضرة سكسو، من خضرة سكسو حتى هي غاليه. chou-fleur، chou-fleur 3 الاورو. الصحة هنايا 2 الاورو. البنات، تعمدت انني نجي Lidl. المهم ما صورتش التفاصيل باش تشوفوا. نفس الطوماط، نفس الطوماطيش، ها هي شوفوا 5 الاورو. والله الا هي نفسها، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. ما عرفتش انا هاد Lidl علاش طالعه خناطرها السما، والله ما عرفت. المهم شفتوا الاثمنه ديالها كاملين طالعين. هنايا تعمدت في هذا الفيديو نمشي Lidl باش نوريكم الاثمنه، فرق بين Super U و Lidl. اش غادي نقول لكم، صدمة كبيره، صدمة كبيره. المهم نتوما لكم الاختيار في تقدروا تمشيو. وهنايا كنتهى الفيديو، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء.